I know. وزيت الزيتون من فلسطين. هسه نشوف ابنك. دوختينا. هاي حبايبي، شكو شو اخباركم؟ رجع على قناتي، اني اسو. هاي مشتاقة لكم كوما كوما كوما. ان شاء الله تكونوا بخير وبصحة وسلامة يا رب. شلونكم؟ شو اخباركم؟ sorry على القطعة، دا اسوي خطة جديدة لليوتيوب مالتي. الخطة راح تعجبكم لان انتم اقترحتوها علي، فكلش متحمسة. المهم، فيديو اليوم فيديو مفضل عندكم وعندي لان اكل طيب وتيك توك وملكة وصفات التيك توك هياتها. المهم، okay حبايب قلبي، طبعا اليوم راح نجرب وصفات وحيل غريبة وعجيبه انشهرت كلش على تيك توك بالفترة القصيره. راح نجربها انا وياكم ونقيمها، وباذن الله باذن الله بعد يومين بعد فيديو جاي على القناه. الفيديو الجديد اريدكم صدق تدعموني بيه لان متحمسه. هو هذا المحتوى الجديد ورا هذا الفيديو، وبعد راح ينزل وراه فيديو. ان شاء الله هذا الاسبوع راح انزل فيديوهات اثنين. فاذا بعدكم ما مشتركين اشتركوا بالقناه، واذا ما مفعلين جرس التنبيهات please فعلوا جرس التنبيهات. واذا يشكل عندكم الجرس مال التنبيهات او ما تجيكم اشعارات قناتي، شيلوا الجرس وبعدين رجعوه، بس مو شيلوا وتنسون. كان شعري ارتب لان كنت اصور الصبح. المفروض هذا الفيديو يكون خلصان ودا امنتجه، بس صارت لي سالفة الصبح واجلته. ف yeah، المهم انتم احكوا لي شلونكم، شو اخباركم؟ خلفية مريم، يعني منو راح يجي ويانا بهذا الفيديو؟ مريم. وحبايب قلبي، اريدكم طلب صغيروني صغيروني. كلش متحمسه، طبعا راح اوصل 4 مليون متابع على الانستغرام، ف please اللي بعد ما ضيفنا على الانستغرام تضيفوني، وهناك عندي قناة خاصة بالانستغرام راح انزل بيها اشياء تحبوها انا وياكم، recommendations، اقتراحات للانمي، للمانجا، للكوسبلاي. فاول ناس راح يعرفون كل شيء حرفيا اللي موجودين بقناه الانستغرام، فرابط الانستغرام جوا باول صندوق الوصف. so, مو ماكله شيء لان اني راح اكل هواي بهذا الفيديو، فحرفيا بس دا اشرب النوكو مالتي. ايش رايكم بالرموش مالتي الجديده؟ هاي رموش اسمها anime lashes، فاكتبوا جوا بالتعليقات شنو رايكم بيها. والله العظيم، لا دقيقة، رجعوا شوية. والله العظيم مشتاقة لكم اشتياق مو طبيعي، مشتاق اصور واسولف، فمتحمسة لليوم. plus اريدكم تمدحون cover تليفوني الجديد، شو رأيكم؟ وحبايب قلبي، يلا نبلش. هاي الاندومي، يعني اذا احنا ما كان عندنا ملعقة او خاشوقه واحنا طالعين قاعد ناكل نودلز، نقدر نسوي ال lid مال اندومي كخاشوقه او كملعقه. يلا نجربها. One of my favorites. So نجيب هاي نفردها بالنص، بعدين نفردها ثاني مرة وتصير ربع دائرة. okay، ونسدها هيجي، بعدين صارت عندنا كاسة. شلونها؟ بسم الله. ونكون حاطيها بهذا الشكل. وماكو شوية soup هيك نسوي. ما ادري ليش هسه تذكرت، بس اكو كوسبلاي جديد راح ينزل باذن الله، متحمسة تشوفوه. هلا والله، هلا بالزين. شنو عندنا مريم؟ ترى انا جيت اعمل اندومي. ساندويش اللبنة مع الزعتر. ويلي. وزيت الزيتون من فلسطين. اف. اف. ما في شيء من لبنان؟ في شيء من لبنان، شو هو؟ لبنة لبنانية. لبنة. بس ما عندنا لبنة، كانت خلصانة من السوق العربي. لكن شو راح تحط بدالها؟ للاسف الشديد راح نحط كيري. okay حباب قلبي، راح نسوي السندويشة اللي حرفيا ترند بالوطن العربي، سندويشة الخيار والمكدوس والزيتون ومدري شنو. مهم اروح اجهز واجيكم. طيب، احب الباذنجان فراح احط مخلل، وما اكل طماطم. لونها كلها اخضر، ماكو اي لون، لان لا اكو طماطم ولا اكو مكدوس. شل، خلي تبرد شوية. هيج غير اول مرة اني اكلها، طبعا هم مجربيها بالمكدوس، بس انا ما اكل مكدوس ولا اكل طماطم، فراح اسويها خضراء. خلينا نقول بسم الله. تلعب النفس. لقمة ثانية. مو بعرف. ممكن تشرحي لي شرح بسيط على النكهات وينها؟ خيار، طرشي، زيتون، زيت وزعتر. دقوس. دا اقول شنو ناقص. دقوسة هاي جبناها من الرياض. اطيب شطة ماركة كريستال. مو اعلان يا جماعة، هي اللي يحطون صورتنا وياك عليها. والله حلو يطلع vintage. نكون كامشين الشطة بيدنا. انا متأكدة طيب وين المكدوس والطماطم، بس انا لا طماطم ولا مكدوس اكل. ما بيها لبنة لين. لا وبعدين انت تعطيني دروس بالانوثة، شو اتعلم من عندك؟ شلون راح اصدقك؟ اللي بعده راح يكيف على والله عليه. قولي اندومي. قولي. هسه نريد شيء صحي. شلون؟ okay حبايبي، نريد سلطة ونريد اندومي، بس ما نقدر نخلطهم سويه. نقدر ويا متابعينك كل شيء نقدر. فسلطه الاندومي عندنا خيار مقطع قطعته سابقا، ليموس، صوص دبس الرمان، سيراتشا، وبعد اندومي مكسر وبهاراته. حرفيا هاي السلطة طماطم. من دون طماطم ما ناكل طماطم. يلا. حرفيا هاي الاكلة وين كل ما افتح التيك توك اشوف احد مسويها. أيوة. بس احنا ولا مرة سويناها. اول رازوني عافية تمر ما بينه وإزم. ليه طير هالهوى. حطينا اندومي، خيار، وهسه البهارات مالته، سيراتشا، بس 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 بس، ودبس الرمان. غمان سميته دبس الغمان. قولوا غمان. غمان. لا. طعم حيل fresh، بارد، crunchy. oh my God، هاي وصفتي المفضلة الجديدة. للأمانة 10 of 10، وايد حبيتها. متابعينك أبدعوا، لأنه شوية ذوق متابعينك ترى صعب. ترى مو وصفة المشتركين. بالنسبة إلي راح أقيمه 11 من 10، لأنه كلش أحب الحموضة وبهارات الاندومي للسواكيت. أني والله ما أحب الحموضة. عرفتي ايش هذا النوع؟ اي بس هذا استثناء، انا السلطة ما اكلها حامضه. راحت. صوتي راح. bye bye. روحي. اي لا no يعني no. لا والله كلش حبيتها. يا حبايبي طبعا راح نسوي حرفيا أكلة كلش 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 انشهرت، هي اسمها هواتشي، أكلة كورية كلش مشهورة. اللي عطشان، سمعت إنه واحد عطشان ويريد يسوي جسمه يعني hydrated ياكلها، حرفيا بيها. أول مرة راح أسويها أنا وياكم، plus سألتكم على انستغرام قلت لكم اعطوني أسئلة قوية. أحم مرتبطة أو مكرشة على شخص، مكرشة على شخص. لو اضطريتوا تتزوجون واحد من ال YouTubers العرب، يعني لازم منو راح يكون؟ اتمنى ما انحط بهذا الموقف باذن الله ما يصير. راح نبلش نسوي هواتشي، فواكه حمراء راح نحطها، canned fruits. بطني و six packs تعبت عليه. أول غيابي قلت لي اغلى احبابي، عبالي تحني لي وتعود، لكن انت ما حن مشتاقين. ايس كريم exactly، ان شاء الله شغالة. ما ضل شيء اسبوعين. guys هيك شكله، oh my God هيك شكله. واخر شيء نختمها بسبرايت. شنو هذا؟ اذا ارتبطتي راح تقولي لنا لو على ساعة نشوف عرسك. نقدر نقول على ساعة نشوف ابنك. هل بالمستقبل راح تكشفين عن علاقتك او crush ك؟ نعم. crush بس خلي ينتبه. لا اوريك ان شاء الله. مو ذاكي والله. راح نجرب الهواتشي. I'm severely hydrated so I ordered a hwachae. بسم الله. كل ما بسم الله. بس. يمي. أنا خفت إنه طعمه يصير ما طيب. شنو كان شعورك من شفتي لي من هو؟ guys اقسم بالله راح يغمى علي. لا بس ما يفيدك. He's single. لا. وحق الله. من هو wife بعد بسرعة طلع لي هياتي. فوتوشوب يا مريضة، ليش دائما تصورين ويا مريم وما تصورين ويا دندون؟ احبك، انا هم احبك. والله اتوسل بدندون نصور سويه، بس يا سبحان الله، لو مشغولة لو عندها دراسة، وهي كانت تمر بفترة امتحانات. بس by the way، علاقتي ويا دندون اقوى علاقة بالبيت، لا مريم ولا نور ولا اي احد، دندون ما يجي. متى اسم صرح عن اسم ال crush؟ okay، ال crush اسمه روبن دياس، كتبوا له بالانستغرام مالتي. شنو خلافكم مع طوط طوط؟ انا ما ردت اسوي any scene ولا ردت اسوي اي مشكله. ناس مو طبيعية ولا صريحه وتاذي الواحد. ها، وتقول كل شيء ياذي الواحد. والله العظيم. ممكن انوه على شغله، اكو ناس تنشر الشر بالعالم، فانا هاي راح اتخلص من عندها باذن الله. ايدي بايد كلنا نقدر نتغير، وما دام انا واقفه على حالي. بس والله العظيم اكو ناس من يحجون وياكم جملة يجيب لكم الشر ويجيب لكم الفقر. الفقر. والفشل. وهذا الشخص معروف جدا بكل مكان. yes، ماكو كل ما شخص يمشي ويا واحد سبحان الله يعتزلون، وناس تموت وناس تطير، مضبوط. و by the way، والله العظيم هذول الناس كانوا ياذوني والله العظيم. yeah والله. بطريقة مباشرة او غير مباشره، وقصدا يسوون حركات تزعجني وتستفزني، عبالها راح اسكت مثل الباقي واقول خطيه او عيب. لو بودي اسوي مشكلة وافضحها، بس مستحيل، اني هذا مو ثوبي. لان موجودة الاثباتات، موجود الكلام كله مسجل، صوت والصوره، وان شاء الله كل شيء انا احس يجي بالوقت المناسب. عرفتي؟ راح تعرفون. ولو ما انت اختي والله انا اطلع واحكي عليها. شلون اسوي اكثر نودلز كريمي بالحياه؟ كريمي، مو انه في كريمة لو في حليب، انه هيك صوص. قاعد تشوفون هذا الفيديو، oh my God، متحمسة حماس مو طبيعي على هاي الوصفه. جبت كل شيء، انا من نوع ما احب الاندومي الاصفر، بس جبته وراح نجربه انا وياكم لان هو كلش creamy. Plus طعمه طعم الجبن. طبعا المفروض استخدم حليب مبخر بس ما عندي، فراح استخدم حليب عادي. مايونيز بقى اخر شيء، و lime. اول مرة اجرب lime بالاندومي، حرفيا بس محتاجين هذول المكونات. هذا اكثر نودلز كريمي بالحياة، ف يلا نجربه. يلا بسم الله. لا ما اريد ليمون، ليمون مو؟ بكيفك، هو ما خال، هو انا خليت اصلا. يلا. لحظة لحظة. يلا. خايفة. يلا now. نعم بسم الله. حاطة بيض؟ لا خليت. حاطة بيض. لا. بيض، لا تشد. هذه. انا وين اكل البيض؟ ما راح اجي والله، ما اقدر اتقيأ. والله ما شفتي. دا شوف شي كتل، يعني شنو جبن موايع، شنو السالفة؟ انا عندي فوبيا من البيض، والله انا ما اكل بيض. Wow، ايه عليك، صارت هسه عين الصقر، هي ما تباوع عدل والله. لابسه نظاره. صدمتيني، يصير اني جاية مشتهيه اكل اندومي، الله شاهد علي حتى حقي. انا اقولها ما ادري شلون اقولها. لا لا لا. والله ما اقدر اتقيأ، يصير والله. ايه وتعبين على دندون. ما اقدر اكل البيض والله. انا ليش جيت؟ على مود الاندومي. لا اريد اندومي. هسه اسوي لك. اريد اندومي. يلا نسوي بيتزا بطريقة ولا أسهل من دون فرن، فيلا نبلش. من دون عجين، من دون عجين. من دون عجين. Yeah. يلا. طبعا ما عندي بيبروني، فراح أحط سوسج حلال طعم الدجاج، نفرده بهاي الطريقة ونحط فوقه الجبن، بس خليه شوية يستوي. حان وقت. قلبتنا راح تنفجر. I'm not even joking. اكلتي اندومي وما وكلتيني. لو ادري ما جاية. ونقول بسم بسم الله. دي باش يوقع بشنكتش. همين شاف يعني همين طلعت فيديوهات. Calories ومن دون نكهه، you know what I mean؟ 0 من 10. اني هم انطيه zero. ماكم علاقه، اكلتها كلها. زي بس لان جوعانه، الامانة لو بيبروني. ممكن كان اطيب البيبروني بنكهات. نكهة ال cheese مو صح، مو موزاريلا تحسيه. اي، جبن ما له داعي هواي، نكهة ماكو. قلت لكم اكلتها لانه انا جوعانه. دوختيني دوختيني، who cares؟ نريد ناكل، نريد نعيش حياتنا. غلط، اللي يعيش حياته مو بالاذيه، لا. من اقوى، سكونه لو جوجو؟ يمكن سكونه. اتوقع انا هم سكونه اتوقع. ثانيا جوجو حبسوه، ما ادري طلع، ما ادري بعده. مشهورة بالنسبة لك مستفزة او غثيثه. شنو ردة فعلك اذا ابوك وامك قالوا لك عندك اخ؟ صدق تخيل عندنا اخ من نعرف. عندنا اخ ما نعرف. يعني مثلا مسافر من كنا صغار او شيء، ما نتذكر. اذا كنت كبير اتقبل الموضوع. 你好. شنشون شنشون. شنو؟ شنشان شنشو. يعني احبكم، هاي لغة معينه، مو كل شيء تعرفين. شنو يا لغة؟ من وين؟ امكي يلا يا جماعه، نحبكم كل شيء هواي، نشوفكم وين؟ بالفيديو الجاي، bye.